إن المدينة الزفلاون عندما تلا المند من كورونا يجي 19 أغلب في المسلمين غاليو يجد كلام تمسيرين رايلين ذاك المرة يتمسيرين يخدم يا كان ديتنا راين نقول مساكين أدنوي تمسيرت تمزوروت ذوك سوير أمنزوم ومن سما النون نوليس تمسيرت تمزوروت النون نوليس لكن تزرم تسكيلة مزيد سمعنا ساعة شحال سنتر ويرز عروايا أبعدا يثيمويت أشكو تسكيلة تصروحون سجيمي غير نصوب داين يتيجان تزكاري دورا ليسافن والسان ليسكواسن أكن تطوض سيتسوتا غارطايا تسكيلة مزيد تنصبورت أمام لقوانيانا تسريت نعطم دياست إكسعان الدقس انتوساتي أم ينزل المعون في مشروعها تيوساتي نبي سمعنا قننت ناسوش قدمت على وين من قار أوليس إيوا كنا نفهم أولا كي أوليس أنسيدي كان إلا يومياي يوم يقارن ألس إجبارنا دينيهم أحكم سيول لاعب وقال كلهم ذينو ماك بولاقيم ألس تيمتنا مارس قال أنت في شرام تلوث هذا مارس حمتنت قارنت سوزوما هذا سلسة سوزوما هذا سلسة مانس سوزوما تعاود راس هاد الوقت رانا جايين نوليس داكس نتا جايين جدا نبغى نتعرف كرادت نتا جاي هادنا تاجي تمزوروت سمسلايد غا فوليس اماكن فوليس اماكن يجمعنا ديالنا نفس مشاوت هاك نقيس سينا غورس هادنا في فوليس اكنيلاو انا في ديس ثوليست اونجال أدنو غار وليس أكنيلاو أدنى في ديكس ثديانت يضعان ثديانت ثمزاليث إوا كنا أد نسفهم أنه ناكين أنا أصلا نروح يوث إلا وين من قال وليس نقول غاب رئيس إجبانا دينيم غاب رئيس إليانا الناس يتسلسل كرايلان ذين ضرويا وقال كيسنو الفاتميد الكفار ما ناس نقراص الفريق نو يسنو الفاتميد كان قال لا غير سيفكيسن أذم أسوينان أذم ذخايل دي خويل الكرام بين كنين يسنو الفاتح في البلاغيس أين كان يسنو الفاتح ومدان قال لا غيس أثناء ولا شيء دي تلاوت اسم سلايد في كرام يوذم ولا شيء دي تلاوت مزيان اسم سلايد في واسع اسم سلايد في تاريل اسم سلايد في تيجاوين ولا شيء انت انت نسولينا نكوني كاي واللي ساكنين له ضاب رئيس إذ يعني لا يتسلسل وقيل لا حاجة وسين هذا رئيس أكني له ضاب رئيس إذ يعني لا يتسلسل شراء تديانت تضرام نافزمار الضرام تضراد يزمر اليوم تضراد يعود أزد يورسيدنا يورسيد أكن ذا يزمر يسن الفون قال لا رئيس شو مسكيفك أذم بين كنيم إدي دارون يلاس لا شو كان لنا إلا وشاري بدل هذه بدل ما تسمعون يموت أما ما تسمعون يموتان لكن هذا سيفك أذننا فرد نوال سولي ساني لاو ذي سميسي ذا ولي سلاني لاو دايني إدي دارون ستيدت الحريشة كيما أدناف أين إغا في دي تساوي أوضري ساني لاو دايني يقنن غارتو ذاتنا ستيدت يضارود يلاس جار وين ما نسأل وزميرانا دي سنو الفون صورس دايني لان يضراد
أكن يلا إتيدينا إتيديوران وإتيدي عاود ثموت فرام أحرش نجيو إيدنا في ذلك اليوم لشو مسني نون أذمن تلاو سواطاس أدنا في تزوارا اسمه نيوذا مسني يتساج هو قال يقنن وقال يقول لأن يكان نسلي السن يلاس اسمه نمو كذا كيف اسمه تسيرين نزاريت نسليس نسنيت دنا فهمتي جاوين أين ضروريين أين كودي دارون زمرن تديلينت سوذم انتيلتس أنا نقول على رواش تقيم أجلام ذاكلام يصيرون بعد أنا كني أقول دي ساوى دي تسلس ذاكلام يسيتكن أذم إجازن يوضع سنين إديور ترى النوال يرثوسيت سيس منينس يرثوسيت ذي ثوساتنا جيم سيس منينس شون إدثما قد نزوير القوانين قار ثمعريث ذي وسيت وساتين سكلا ثيما ويث نتقبايث توزلات ثرغانين توزلات وزيلات سيليد السرغان نينزي السرغان المثل اسم تالي ننس أورزن سريد غارتو ذات نيالاس ثمعريث ثبنان غاف تقسيطنا ثما شاوت ثمشطاح ثم تم ضغط رسم مشطوح يتواكسد سيت مشاوت سنة سيت قسات سيكسنتي تفرات معايث أم ينزيم أما دي ثرغام أما بقنوماتي ثمعيث سا يوثن ترغام مشطوحات يعني أنا مش ننس يسعى نزل القرآن يتسمى ذاك زمان من الأدنيين أنا مش ننس يوهر ثرغام ننس ونك ناس يسلمي ولا مش ننس أتصل تمثيلين على ديال مذ أتصل الحوايج إكزمار أنت أصل ولا غيس يغال بركة دين زينين أنت معايثني أنا سيبدل في دميم ولا غيس هذه بدل أمشي تخميم ما إلا يتخميم أكن أنت هذه ولا يتخميم أكني لا هذا كان أحرش نظن تماشاوت داغن ضريس أماكن ذا سوغنان يسنر ذي الومدان قال لا غيس اسم تالين ستويند سماتا فين يلان يتودرتنا ديالاس إيوذا نيس زمرنا ديلين ذي مدان كان نغ إمدان أكد إغاصيون لكن سمجارة تمشوها ستمشاوت ساعتايض فدنا فمجارة يلي يوث مشي سوابنا يلي يوث أميش غفاشو ميدسا يرمشوها يتواسنن أدنا بدارم ديام ثافونا سيهوجيلا مقيدش لون جنتاريال بالعجو أيدي ذي بوسبع السيس أرتقال تسكيلة تمازيغت شورتي مشوها يال ثماشاوت أمشي يتساوى دي ثمناطة أمشي سفيانا زاد دي ثمناطة أرتقال أحرج نظن ثقيل تنقيست أدنا في تميرة ضعف مشاوت أخطار تمزوروت توزنات ستيسنات غضرس أماكن ذا سوغنان ولا نتسات والزيلات ضعف مشاوت ذا شو كان يثبت يوذا ميسا النفذ ذا عاصون طفن أمكان الجمدان إغاصون لقيمة تمسلين كان إغاصون هاي إغاصون استخدامنا خطر إمثالا وقد تنحكمن وقد إجليد منين زيش وزمرنا إمثالا تمسلين غافين هنا قرحان غافين يتولين تحلفون يس استخدامنا إغاصون ذكم كان الجمدان ذي غاسون يجمالن أين كل يوم يتقرحن أبدا يا كسين الآن هذا نبذا وارجي وتطوف والشنديني سيم والشنديزم والشنطاغات هذا كاع باقي نولي نسرجنا أحرش كيما ذي غاسون هذا نفهم ديال الكوغاساكيم مالا نغرات كان ديال الكوغاساكي دنيني ذي زمان مزوارهم نجمع الوحوش
مسجلن وروغاننا نيتشن أران إزم كجديد في الناس أران ثلاث ديني كان وام أريد تصور إذا كنا دناف إزم يزلع تزكي ثمقرانت نسلوشن يلف الدوثول تيازيط أكوذا تفونست لم يخدم نيس يلي يوني قدشات كل يلي يوني شو مسدسوا لكن دناف مديام أمارسكي ذي أعصيون أين كني يكون منا زكري أثن قيست أثن سبجينتني نسبجي مناتي ذاكي دناف ذي أعصيون إدي سمسرين قوارسكي أين قاعد يمالن تنقيست أحرجنا نوليس لأنه من قارتهم يست أو لقيتهم يست تصون السيناريو أبعدهم اختاروا أرميدي سكوسانجين كورام يتبدا سكرا تمازيغت تكشم قلنا راكين تاع تكشم قلنا راكين ما نزمر اليوم وسنان نسميري ديال توساتين زيك مدن فرقنا رجال ماشي وسطنا يسير تنقيس تكتم جيست لأنه كنا نسفهم توم جيست شو سلينو من قارص طرف الأسطورة نعينو من قارص روميت الميت هذا الدرام ديال هادين ذاك كنت يتساوين هذا الكبار اللي نسقبل توم جيست ذا شوت تاكونيت يكتون في كنيو مذان يثلي نيتي من زام اللي تخلق الدنيا أكيد اللي يفهم ذا نوات نتسع هذا يفهم من يسقبل ذا نوات اسمه خلق الدنيا يمزالن استقسيني ما نسد شوف بغانا زرني ما نسنا كي يعني وفند كانت فهم نشتاقي نسوا شو سميست هذه يسفهم يمانيس يرثغا وسام توالي نيس دوكيانا سين يسنو الفدا انه ينقار يا ربي ثن سويسي يتسمى هاد اليوم داكيما انزار هذا علامه في تمرت القبائل ولا في تمزرع عطاسيك تسمن ستونجيس تاكي انزار يجب غانا ديني ما راه خاص ومان ما خاص ومان خدمن انزار كذا شوف يفرد سيتوم كيستاكيم اسما كانت لا يوت تنمزيت تشوف راه في ريبوسيف يولات هو اللي ومان وما قام انزار يبغى غاتسياوي دس سين ثوريوم يناس كما وايدي كما غا ثوريوم ما تناس صاروا كاع غير منان هذا راه في اللي مدنا تنقرا سينيا فا يوغال يروح سيني دين يقر وسيفني ومن بعد ثوار تسرو تنمزيتني سيني ورد ونزارني غورس سيني ورد كل شيء ركني لا يورد وسيفني ركني لا سياقي من المدن غير زورانا ثم يستقيم خمسة سين مياتي كتير ديارا ثالث بوسيلي مياتي كتير ديارا خاصة ومان هذا ثمور تمالي وفي صورة صوتاس سميتين ثم يستقيم مزار خدمنت لحون غافل خامل تسويني سنة ونجام سورو ينتمكن تسليني لكم كان تلمزات اللي تزورا شو لما كان ذا سفيليثن يوكن اليوث الكفور يوكن تيجينا هنا أخمن تفلح تنسن الدوينة لغلا نسن يوكن ديوار كل شاركني أنا والميضان أنا وقيمة ذاين يدي شو دنا غير تقصيرها نا تقصيط سود من مينس لاشوت ذيوت نتوسيت سيتوساتين السكلام إيوذا ميس ذوي إدي يسواب ذران ديكم مزرو ينترسا أشعر يسواب ذران ديكم مزرو ينترسا أشكوم بدلنا طاس كسلحوم نترسا يقينا ونتخربيت ثم يرى ذا فتوساتين ثياب إمين تيجاوين نوصل منين سوقاد يوذا منين نس الصدم نينس لا إيرن بعض نينس سوهامنت تيجاوني خدمن سوهامنت شكون فوانت أفتزمرت يلان دي ثيلاوت ماشي ما أم ديام يلان ذاني يزمر هذا خدمة أشتنيا دايما أدنى بدرام ديام ديما الزعلمين دي شجاع سيدي ربهم أين من قرى الأنبياء ذوز يعني قاعد تيليساو الوين يقبل العقل ثم تسوي انت غفاين يعني ندين بدران ديام استخسرت سيدنا يوسف سيدنا علي هذا كان
أطاس نتكسبان كلان تسوي تد سمتا غاف وصلنا كين غاف في مزان نادين يدي شجاع يدي يوزن سيدا أحرش نغن تديان تيضرع ثاقين أتنف تنقيرا غاف فاينا كان يدير بداية كان يتزورا أنه ناقين يدير إمين تنقيرا فلاسن سوا شبه ثاقين نف دايني ضارون دي تيلاوت أكن يلاو أكن ثلاثة ديال تنيم أرا تداوين ذا شو كان ذا بيت السطاف اللي يقع أغمس ناس وما تاس شد أغمس أما ذي أغمس يتوارون أما التلفزيون أما ذي يسال التلفزيون نا راديوات نا بين نظن أسطايا الإنترنت والفيسبوك هذا كيما دراف تسوي تدعى فين يصفراحن ذا شو كان سوما تسوي تدعى فين يصفراح هاي غار سوما تدعى تسوي تدعى في ثمانية غيوت ما يلي يون يتولى نا يون ما يتوكر نا غافتو غامي بردان ثقيم يستقسينا رد الكفلاس في النازل شطاح غاف ثقا ثقيم يستقسينا رد الكفلاس يومي تضرع عندما تضرع ميم سام يسفران واحد لكن تستطيع الوقت لا مشطوح ما لا تديني نمدي دي كوميس تضرب تورا هاتي درنا كان سوايع عزدات نا هذا تمدي هاتي درنا كل يوم يجعلنا كل يوم ثلاث سنه هاد المسلمين فلاس مثال ثلاث سنين داير هتستونك بدن وما دا تمسرين غف ديالي نظرا النظام يا لاس دارون تد ديالي ثانيا النظام ثاني ذنا والنظام شدد غارو مزروي غارو مزروي ندموردا نا ندمورا لكن سمسلايد غاف تنكريوين نا غاف طراد تنكريوين تسعين يري بذوذن نزمرت سنخدم سوذن تناليف اللي واش بلان فضلت ديال تمازريت إلا واش ديال راهم ديال نديرو ديال ثير ولا من الجزائر اسمي ديك شموش بوا فرانسيس أطاس الباطريك سادة أما العسكريين الناس أما السرتيتني الناس أما سوين النظام إهم يمزدا كرند مجالش بوا كيما فرانسيس ذكر ثيرا ولا نيما ونزوم نقول فير ثيرا سوين ديلا شو كان نزمر أتصل ديالي نقيلان لكن دابا نزمر ديالي ثريا تجي سود من تناجي ثريا اليوم ديال يوم ذا مغراس هذا اليوم ذا مجاهد يسعني نجان غفاين يضراني كان أتسدي بذار هذه بذار لكن هذه يضران هذه حكومة أمشي سعادة ثلاثين الجامعة أمشي سعادة ثلاثين من فرنسا أمشي كل كدا ثلاثين أنا ونظن لأن شدنا غير ثوليست ديوث نتوسيس توساتين نسكرات أميرانت عندما يتسالس ومالهم أين كو يضران ما أين كو ديلان القدرس لكن ثم كان السنف تسوي لها فين إقلان فين كتير هاي غا يحكو تيد راه يتسلسي تيد مادني نمود مادني توسيت ومثلا مزيت ماشي مونجال فرضنا وارون جلد نواجه ما لقيت نفا تدرف مزيت ترى غير نسوي توزلانت أنا كده النثرة كان توزلانت أين فدي تسوي قناة توزلانت بمدان تسوي غفين لان غفين زمرن هذه اليوم يرنا يقبليت العقل ما لا نورد صح شنو نفا ونجال توسيت نتسيت اليوم درف ونجال غزيف غاف السيت أذكر سلفي غزيف غاف ثوليست هاي رازفة ثوليست مزوروت يتساوي نطاس يسفترن في سنة النفا النفا يعني لا نقتل ليست إمي أوارس نينس غزيف
يرنا تقسم سيودام يرنا تسيول تنينس تشبك تنان توليس أمشي تشبك يرثي كلت رنوند ينظروين رنوند تيجاوين تدفيرتام المادة نافع أضرس النيم الونجال يسنان ونجال نزمال دنفك ونجال زمال يمكن أن نسميه ونجال هذا اللي يسعون سيمية يستفترن أسعون يمكن أن يسون حساب ونجال هذا اللي يسمون ونجال ونجال ثوبيت ونجال يتساوي دغاف أين كي يكون نبدا ثورة يرنام ثوسي تلقيت الحال مليح ثقاري ما يسبر سناقين إنقورا ميم أطاسي دي السفوغن ونجال هذا النظام ديال شراعي ذات داكيما شراعي جيزوا المونجال هذا لا يشن ثفرارا السني فافا السبا الوالي بدرا ثقراني وغرثن عشي وتمس ثم دي تباس ولي من ميكان دي فاذا نجالهم مثلا زهرة لا مليون صورة ما يسمس زهرة لا زهرة لا وكذا كيما إذا مجالين إديفال سمات يعملنا مازال خير عزدات أطاس بونجالين إديفال أطاس مازال دفال الولد توساتنا كيما نوليس تزمن الحرد اللي توساتنا النغن هاد نولفونت مازال تثليت سنو الفونت تثليت سماد سنو الفونت توساتين سماد سنابنيم هذا ترى دروغا ثقل بوال ثقل بوال بشوس هادنينيو سماد سنابنيم توساتين بوليس سماد صور تسكيلا تنصباغور صور تماركنتيت هذين ريجن ثثليت التجموم النارنيوم يرنا تسديم القدس أنا المدينة أرث مسيرتي ديال الدنيا هذا الربيع سياني ميرن جاكم ديال هنا هذا اللي صار. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، الضغط على الجرس، الإعجاب بالفيديو. شكرا.